ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد، لا أقسم بهذا البلد، لا أقسم، لا أقسم، ما شاء الله أحسنت يا شيخ. الله أكبر. لا أقسم، لا أقسم بهذا البلد، لا أقسم، لا أقسم، لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. لقد خلقنا الإنسان في كبد. ما شاء الله. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد، يقول أهلكت مالا لبدا، أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين.
فلك حمل عقبة وما أدراك وما أدريك ما العقبة وما أدريك ما العقبة فلم اقتحم العقبة وما أدريك وما أدراك وما أدريك وما أدراك وما أدراك وما أدريك ما العقبة ما شاء الله. فك رقبة أو أطعم في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا مقربة ثم